المفاجأة الحلوة دي. كل سنة وانت طيب يا حبيبي. بجد انت أحلى حاجة في حياتي. بحبك. وبحبك كمان وانت مكسوفة. ازيك يا حبيبتي عاملة ايه؟ أهلا يا حبيبي. ازيك يا مصطفى؟ وحشني حبيبي. أنا الحمد لله كله حلو. أنت بقى طمني عليك. كويس. مصطفى قرب كده من الكاميرا. معلش بس البراوني مبهدل الدنيا. تعالى. لا مصطفى تعالى تعالى، عايزة أشوفك. أنت زعلان؟ مالك حبيبي؟ إيه اللي حصل؟ احكي لي. مفيش، وحشتيني. طمني أنت عليك. وبتخبي على ماما يا مصطفى؟ أنا قلت لها ما تخبيش. ليه كده حبيبي؟ بص حبيبي، أنا مش عايزة أعرف أي تفاصيل كتيرة، لكن عايزة أقول لك رغم إن الدنيا دي مش ورا طويل قوي، لكن هي صغيرة في الآخر وقصيرة جدا. استمتع بيها.